قبل وقفتها تاريخ العرب اصغر. بباب الخيمة زينب كبرت التاريخ، قبل وقفتها تاريخ العرب اصغر. شجاعة وعالمه وصابره وبنت جواد، وسيف لسانها يقطع بروس الشر. شجاعة وعالمه وصابره وبنت جواد، بباب الخيمة زينب، مال التاريخ. بباب الخيمة زينب كبرت التاريخ، قبل وقفتها تاريخ العرب أصغر. شجاعة. احنا بعيدين عن ديالى شهربان، فهذه المرأة حقيقة، عليكم السلام مولاي، أهلا وسهلا. هذه المرأة حقيقة أصبحت مصداق للبيت الذي يقول: وحسين اللي يرفع خدامه ويخلي الخادم سلطان. فباستحياء لأمام عظمة دموعها كتبت لها كم بيت، قلت لها: درس للحب، درس للحب دمع عيناك الهواية، ومثل زينب مشيت بدون تتشاية. درس للحب دمع عيناك الهواية، أو مثل زينب مشيت بدون تتشاية. أو زينب بنت علي آية على هذا الكون، بزمن انت على النسوان صرتاية. أو زينب بنت علي آية على هذا الكون، بزمن انت على النسوان صرتاية. أو للمشاية مرجع كون هيك يصير، لخليك انت مرجع على المشاية. أو من دمعك ناخذ فتوانه. القراءة الأولى هي قصيدة لم تكتمل كليلة الوداع أو أقصر من ليلة الوداع. الحاضرين اللي ما عندهم ذرية إن شاء الله الله يرزقهم بذرية، واللي عنده ذرية وخصوصا البنات، البنية تصير حبيبة أبوها، من تشتم ريحته تأمن، من تنام بحضنه تأمن. إلا رقية سلام الله عليها بليلة الوداع اجت يم الحسين. معروف عن الحسين كانت ريحته تشبه ريحة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فتقول له: أول مرة شمن بيك ريحة موت. أول مرة شمن بيك ريحة موت، وأول مرة نام بخوف بحضانك، وحس بخيولهم تركض بحضنك حيل، وانا وردة انقطع من بين اغصانك، واكبر من عمر بنتك تصير الاخ، من نحرك يقبل شفاف تربانك. بويا العطش سهلة انروي انساه، بس عطشان ظلان على ذرعانك. إذا بطولك وفقدك باكران، شلون مني يصير راسك هو عنوانك. قريت موادعك من فتحة القرآن، بآيات اليتم تقصدني قرآنك. اقنعني الرمح بحضن حتى ارتاح، واقدر بي اعبر لي الهجرانك. اقنعني الرمح بي خنصر مراضات، باكر وين ادورك كبير ميدانك. اول مرة يمك ابكي هيك دموع، هاي سنين يضمها بطار فردانك. وراء الشعراء خدمتك. الانتقال الثانية، بعدما قتل الحسين توقفت المعركة، لم تنتهي، توقفت. فوقف جيش كامل بانتظار السيدة زينب لكي يكملوا مشروع إنا نقاتلك بغضا بأبيك. لكي يشمتوا بالسيدة زينب. سكت صوت السيوف وباقي كم منحر، وظلت على الحر اقزام تتبختر. سكت صوت السيوف وباقي كم منحر، وظلت على الحر اقزام تتبختر. هنا شامت يصيح حسين وقدرناه، هنا يم الخير سلامهم يصدر، هناك على النهر هلهلوا عالجفين، رجعوا وهوسوا يم جثة الأكبر، وطلعت زينب من الخيمة جنها حصار، وبدت منها الحكي بكلمة الله أكبر، طلعت والإجوها غنام مو شدام، وقروا مثل ما يقرون من حيدر، طلعت. سكت صوت السيوف وباقي كم منحر. أنا طالب حاجة آخذها وأطلع من المجلس. سكت صوت السيوف وباقي كم منحر، وظلت على الحر أقزام تتبختر. هنا شامت يصيح حسين وذرناه، هنا يم الخيم سلابهم يفتر، هناك على النهر هلهلوا عالجفين، رجعوا هوسوا يم جثة الأكبر، وطلعت زينب من الخيمة جنها عصار، وبدت منها الحكي بكلمة الله أكبر، طلعت والعجوها غنام مو شزلام، فروا مثل ما يفرون من حيدر، شردوا والجدم كان خطوة الحيران، راس براس يردم جيش والطشر، الوقف قدام زينب عود عند لسان، ظلموا بالحكي بالخطوة يتعثر، القالوا عيروا زينب دق بيش ابن الفاجرة يعير بنت كوثر، القالوا عيروا زينب دق بيش ابن الفاجرة يعير بنت كوثر. بباب الخيمة زينب كبرت التاريخ، قبل وقفتها تاريخ العرب أصغر. بباب الخيمة زينب قبل وقفتها تاريخ العرب أصغر. بباب الخيمة زينب كبرت التاريخ، قبل وقفتها تاريخ العرب أصغر. شجاعة وعالمة وصابرة وبنت أجواد، وسيف لسانها يقطع بروس الشر. شجاعة وعالمة وصابرة وبنت أجواد. بباب الخيمة زينب، بباب الخيمة زينب كبرت التاريخ، قبل وقفتها تاريخ العرب أصغر. شجاعة وعالمة وصابرة وبنت أجواد، وسيف لسانها يقطع بروس الشر. أنا هيك احترم تاريخ زينب، هذا مو تاريخ خل مشوها كم منبر. نعم زينب بكت، والسبب تعرف ليش؟ إلها اثنين راحوا ورادت الأكثر، لذلك ما بكتهم، بكت لجل حسين. نعم زينب بكت، والسبب تعرف ليش؟ إلها اثنين راحوا رادت الأكثر، لذلك ما بكتهم، بكت لجل حسين. لأن تدري البكر رفع على أبو الأكبر، وبعد ما كفت الدمعة على أبو السجاد كفت بالخيم، قالت لنتأخر، أنا عندي رسالة من الأمير حسين للعاهر يزيد على الكرسي انغر، أنت أو جيشك أو حكمك تظل لبنان، وإحنا اليوم ما نبعث نظل عنبر. وبعد ما كفت الدمعة على أبو السجاد كفت بالخيم، قالت لنتأخر، أنا عندي رسالة من الأمير حسين. للعاهر يزيد على الكرسي انغر، انت وجيشك وحكمك تظل لدنان، واحنا اليوم ما نبعث نظل عنبر، وخاف يوصلوا لك احنا مكسورين، والسويته من هذا الحرب اثر، انت واللي يتبعك كائنا من كان، فدوة تروح لتراب الحدر قنبر. انت واللي يتبعك كائنا من كان، فدوة تروح لتراب الحدر قنبر. وبعد عندي رسالة ثار ما مأخوذ منكم، والأقلام اللي على الشر تؤجر، قبل الروس تتقطع لسن وجفوف، على ايد الغايب المنتظر من يظهر. السلام عليكم ورحمة الله.